سلام البنات، كي راكم غاية؟ راكم ملاح؟ راكم لاباس؟ على بالي توحشتوا ال live تاعنا، على بالي توحشتوا جديد. راني بشحال ما درت لكمش live، طولت عليكم، بصح هاد الخطرة جبنا لكم جديد، راه كاين متنوع. Bon، عبد الاله بليلي، سلام، كاش جديد؟ وعليكم السلام. جديد راه غير هو اولادي سروا سعادتي. سلام وعليكم السلام حبيبتي. غدوه ان شاء الله نجي على جال القبيليه. ان شاء الله حبيبه، مرحبا بك، رواحي. عقلت عليا؟ واه، على اللي قلتي لي على القبيليه الغوج، عقلت عليك واه. Bon، طلعوا لي ال live تشوفوا كاع كيف كيف، طلعوا لي ال live شوفوا les vestes كراكو عاودوا توفروا les couleurs، فيها ال grenat، فيها ال grenat وفيها ال bleu، بصح les tailles راهم كاع متوفرين من M، L، XL و double XL، les tailles كاع راهم متوفرين. طلعوا لي live نبدا لكم. باش نبدا لكم بالبدعيات، باش نبدا لكم بالقش تاع البنات تاع الولاد، parce que هاد الخطرة راه كاين شوية. قولوا لي باش نبدا لكم، هيا راكم هنا، راكم حاضرين، قولوا لي باش نبدا لكم بالبدعيات ولا بالقش تاع البس كيما موالف. كاين سراويل تاع الكراكو، قش البنات، ام رؤيا يحيى، قش البنات صح. دوك نبدا لكم نسمى بالقش تاع البنات. السراويل تاع الكراكو، كاين سراويل تاع الكراكو، عندي الكراكو بيه بالسروال تاعه، السروال وحده ما عنديش حبيبه. بدا بقش الولاد، نبدا بقش البنات من بعد نبدا بقش الولاد. Bon، شوفوا راهي كاينه هاد البيجاما، شوفوا شحال شابه، صبروا تشوفوا بالخف. هيا ديري ملبسه لهم هكا، شوفوا راه فيها كاع les couleurs، فيها كاع les tailles، شوفوا بزاف شابه، تلبس كيما هكا بيها بالكولون تاعها. شوفوا اولادي سيروا سعادتي، سبقوا كاع قالوا لي قش البنات. دوك نوريكم القش تاع البز من بعد نروح للبدعيات. شوفوا des pyjamas هادو شحال شابين، même ال pull تاعها شوفوا شحال large لهنايا جاي هكا évasé، سما même تنجمي تخدميها لها هكا une robe midi مع panty تخرج لها بزاف شابه. دوك نوريكم les couleurs اللي راهم فيها، همالي شوفوا les couleurs تاعها كاع شابين. شوفوا هادو coucou pour le mari. محمد لينا، والله ما فهمتك اختي شو قلتي لي. شوفوا بيها بال panty تاعها فيها هاد la couleur، و l'âge راه كاين، راه كاين حتى العامين تاعها راهي كاينه. شوفوا كيما هادي 5، شوفوا ال pull تاعها هنايا شحال جاي large، c'est-à-dire que تنجمي ديريها لها une robe، تنجمي ديريها لها بيجاما بها بالكولون تاعها كيما هكا. شوفوا هاد la couleur الزوجة، شوفوا هادي في الغوج شحال شابه، شوفوا الغوج تاعها ال vert، هادي كيما اللي لبستها للمانكا، هاد la couleur. شوفوا هادي صحة، هادي في ال clair، شوفوا هاد la couleur تاني شحال شابه، les couleurs تاعها كاع متوفرين كاع شابين. شوفوا الغوج تاعها شحال شابه. عليكم السلام ورحمة الله. واه شوفوا هذه هي بيجاما تاع 70,000، هذه دايرة 70,000. قلت لكم تنجموا تخدموا ال pull تاعها وحده، تنجموا ديروا لها الكولون تاعها، ديروها بالكولون تاعها تخدموها بيجاما كاع. كراكو pour les mariées، pour les mariées ولا اللي راهم يجهزوا كاع normal تلبس صح. كاينه هاد البيجاما، كاين تاني هادو les pulls تاني وحدهم هما كيما هذاك، بصح دخل هذا ال pull وحده كيما هكا داير 45,000 تاني، راه فيه لا شوفوا وراه فيه les couleurs تاوعو، هذا داير 45,000. بيجاما هذه دايرة كيما هكا 70,000، هي هذه في لبستها. شوفوا شحال شابه، شحال l'âge الكبير. Normalement صبرت نشوف لك l'âge الكبير 7، normalement 7 ولا 8، صبري بالخوف. 7 هي l'âge الكبير، واه هي دي 7 هي الكبيرة. شنو قلتي لي اختي؟ لا لا يهضر معاك. ايه كي معاه صح. Bon في البيجاما لهنايا هذه 7 هي الكبيرة. صح اش بغيت نوري لكم ثاني. Bon في تاع البنات هذا اللي جبنا شوية les collants تاع 20,000، بصح ماشي بزاف، راهم لهنايا ثاني في السلة جبنا غير حبات. جبت في هذا الموديل دخل فيه غير les tailles صغار، هذا تاع 20,000 دخل فيه غير les tailles صغار، راه كاين فيه غير حبات لهنايا في السلة من جوج فتشوا عليه. نوريكم les ensembles تاع الولاد. Les ensembles تاع الولاد، شوفوا كيما هاد l'ensemble، شوفوا شحال شباب، même qualité وتاع تركا، صناعة تركيه. هذا بزاف شباب. هيا دي made in Turkey تاع الترك، بزاف شباب. هذا راه فيه les couleurs وفيه l'âge تاني. شوفوا راه داير 75 mille. شوفوا به بالشورت تاعو، بزاف شباب، style بزاف شباب. شوفوا فيه هاد la couleur، فيه هادي تاني. شوفوا هذا كيما هكا، وكاين هادي في ال grenat، ال bleu هذا كيما راني ملبساته. عندك les maillots في 3 hommes، prix s'il vous plaît؟ راه كاين les maillots، دوك نوريكم. واه دايرين 60 mille les maillots. Bon، شوفوا تاني هذا شحال شباب، راه فيهم l'âge، شوفوا راه فيهم حتى ل 10 ans. صح، هذا ال bleu، شوفوا jaune تاعه شحال شباب. هادو كاع دوك نطلعهم لكم في ال profil تشوفوهم في la page plutôt. شوفوا هذا 12، l'âge كاع راه متوفر فيهم. شوفوا هذا 12، 12 عام. Des ensembles بزاف شابين، qualité شابه، même تاع الترك. شوفوا هذا ال jaune تاني شحال شباب. ال dessin تاعهم كاع راه مختلف، ماشي كاع كيف كيف. وكاين les ensembles هنايا تاع 70,000 تاني كانوا عندنا. Bon، هادو في les ensembles تاع الولاد، كاين هذا l'âge وكاين تاني هذا l'âge. شوفوا راه فيهم حتى العامين تاني. الشورت تاعهم شباب، شوفوا الشورت تاعه كي داير. شوفوا يجي كيما هكا الشورت تاعو، فيه جيوبه كيما هكا لهنايا، même هذا كيما هكا. وين الحانوت؟ صوري لنا برا s'il vous plaît. راني دايرة لكم فيديو في la page، بصح كي نكوبي، كي نبغي نكوبي live نخرج برا نوري لك. Même كي نكوبي ال live راح نرسل لك l'adresse. شوفوا هذا راه فيه تاني l'âge، هادو في الصغار راح نوريهم لكم. شوفوا هذا تاني كيما هذا 5. شوفوا هذا تاني في ال jaune، بزاف شباب. شوفوا des couleurs كاع شابين. ها ها واش شتي؟ شوفوا هذا. وري لها ياسر. شوفوا. دور. دارتي، شوفوا. شباب. شتي شباب بزاف. هذا راه يتمشى غاية هاد l'ensemble. Bon، شوفوا هذا كيما هكا. شوفوا هذا ال rouge، des couleurs راهم متوفرين، l'âge تاني راه متوفر، وداير 70,000، 70 000، 70,000. شو ثاني؟ صحة، هذا اللي كان يقيس فيه الولد هوالي، راهم كاينين ثاني 45 000. راه كاين تاني كاع les couleurs وكاع l'âge وكاع les tailles تاني راهم كاينين. اش ثاني بغيت نوريكم؟ Ça y est، باش ما نشدكش. صح، صبرتوا البنات دقيقة بالخوف. لا معليش، هاي دقيقه. ما تنساش. صحة، مرحبا بك، سلامة، صحيتي، بصحتك. كم سلام، كي راكي غاية؟ راكي مليحة غاية؟ لاباس؟ الحمد لله، وانتي كي غاية؟ الحمد لله. انا غير مع هادو حنا. شتي؟ واه، مازلتي غير معاهم. ما جبتيش تا بنزيما؟ عاد راني كل يوم نجيب، البارح حتى زدت جبت. شفتك، صيتك commentaire ما رديتيش عليا. ما شفتهش، والله ما شفت. Déjà اليوم صبحت مع السلعة نستالي، واه اليوم صبحت مع السلعة. ميرسي اختي، ربي يعاونك. امين حبيبه، صحيتي. الشهرة ردي عليا اختي، مصباح وانا نقول لك الا كاين توصيل البلاد ولا non. اختي مازال ما شفت commentaire تاعك، déjà مازال ما طلعليش. وكاين توصيل اختي، واه نوصل لك. هادوك دايرين 70,000. هادو وين حطيتهم؟ واه كنت لاهية معاهم déjà، بس يعني هادو تاع الترك. شوفي كاين زي من ولادي، واه هادو عجبوني. Qualité شابه، واه. نوصل لك اختي البلاد، واه ديري la commande تاعك ونوصل لك للبلاد، ما كاش مشكل. Bon صح، هادوك les ensembles اللي كنت نوريكم فيهم. كاين ثاني هادو les ensembles H&M دايرين 65 000. كاين ثاني هادو تاع 45 000 هنايا. شوفوا راهم كاينين شحال من موديل، كاين هكا ديكولتي، كاين demi-manches، كاين bon هنا ثاني راهم متنوعين. كاين هادو les pulls ثاني وحدهم ثاني qualité شابه، شوفوا دايرين 45 000. اش بغيت نوريكم ثاني؟ Des Miami تاع البنات كيما هكا دايرين 50 000، جايين standard. شوفوا فيهم كاع les couleurs. هذه تاع البنات هكا تاع 30 mille راهي كاينه. هذه جوج حبات برك، هذوك اللي راهم باغيين ليه، واه هادو اللي راهم باغيين ليه. واه هادو تاع 65 mille تاع البنات، هادو تاع l'importation تاني، حاجة شابه. راه فيهم l'âge، راه فيهم من العامين حتى ل 3 ans. هادو les caracos هنايا ها هما راهم متوفرين كاع les couleurs، وكاين تاني l'âge، دايرين 380 mille، 380 الف. Bon شوفوا les caracos تاع الكبار، شوفوا راه كاين كاع les couleurs وكاين كاع les tailles. صبروا تشوفوا وينها. يونس هادي تدي ولا هادي؟ على هادي هيا يونس، هادي ولا لا خير من la tenue، خرجوا للبحر. صحيح. واه دير هاد الشكل، عطيها. واه واه، ها 55 تاعك. جدي. لا وغير la crème والشيكولا. لا يا لمي هم شيلهم هكا وصل غير هكا خير. هكا خير، هي صحة. صحة بسلامة صحة. Bon فاش كنا؟ صحة حنان، إذا عندك les ensembles تاع بيبيات قل من 6 أشهر، بنات ولا ولاد؟ محمد تومي فيها 3 سنين، وينها؟ وينها اللي فيها 3 سنين؟ والله ما على بالي، les commentaires فاتوني شوية. راك على هادي فيها normalement، واه déjà بقات لي غير صغيرة parce que كنت واصلت لكم لهنايا. ولاد كاينين les ensembles، كاين كيما هكا حاجة شابه، يجو هكا deux pièces تاع الجين بزاف شابين تاع الصيف، هادو كاع جايين شورت. شوفوا كاين هكا، كاين هذا تاع la marine كيما هكا، كاين تاني هكا هذا، كاين تاني هذا. شوفوا هادو كاع راهم solde، راهم دايرين 150 mille، هادو تاع الترك. شوفوا هادو تاع الترك ماشي تاع البلاد. Bon كاين، راه كاين شحال من موديل هنايا، كاين هكا، كاين تاني هذا الغوش كيما هكا، ها هو دي الشورت تاعو. كاين تاني هذا l'ensemble كيما هكا، هذا داير 110 mille، يجي هكا بالشميزه بيه بالشورت تاعو. كاين تاني هذا الموديل جاي هكا 3 pièces تاني داير 110 mille. Les caracos تاع الصغار كاين l'âge 2 ans، هذا عامين، واه كاين شهرة. ورينا قبيلية اختي تعيشي، ها هي ليك قبيلية. شوفوا شحال شابة جاية كيما هكا، هنايا فولاغ ولا هنايا la doublure تاعها، شوفوا كيفاش مخدومة جاية ساتان. شوفوا هاي ليكم la doublure تاعها، شوفوا جاية ساتان شابه بزاف بها ب la doublure تاعها، la doublure تاعها شابه، راه فيها les couleurs وجاية standard تلبس كاع les tailles. Bon هادو هما les ensembles اللي كنت نوري لك فيهم تاع الاولاد اللي قل من عام. شو ثاني شو كنت نوري لكم ثاني؟ Bon سرابي تاع 15 mille هما عاودوا ثاني كاع توفروا. شو بغيت نوري لكم ثاني؟ كاين ثاني هاد l'ensemble تاع كل يوم، جاي 3 pièces داير 40 mille. الشورت بيه بال pull تاعه وال bas-fort تاعه، ها هي هادي داير 40 mille. هذا الشورت يلبس من nouveau-né من 03 حتى العام. Sinon كاين les grenouillères تاني كيما هكا 3 pièces فيهم، كاين تاع البنات وكاين تاع الولاد، كيما هذا تاع الولاد هكا تاني جاي 3 pièces، ال pantalon بيه بالاخر تاعه ولا ال grenouillère. ولا كاين كيما هكا تاني هذا يلبس العام داير 25 mille، ensemble تاع 25 mille، short بيه بال pull تاعه كيما هكا. شحال سومتها اختي؟ 300 mille قبيليه. ولا les grenouillères كيما هكا. Bon هذا هو القش اللي راه عندي تاع nouveau-né. شو بغيت نوريكم تاني حقا، صبروا تشوف. ايه des maillots تاع البنات اللي كنتو تسقسوا فيا. ها هو les maillots تاع البنات، راه فيهم كاع l'âge، راه فيهم les tailles، فيهم تاني كاين شحال من موديل. شوفوا les modèles راهم كاينين، دايرين 60 mille. شوفوا هذا شحال شباب. déjà راني طلعتهم لكم في la page، دخلوا عندي في la page وقعدوا تهبطوا غير بشويه، راح تلقوا les maillots. راني هادو كاع راني مصورتهم وحاطتهم. وهذه دايرة 60 mille. شوفوا هذه تاني راني حطيتها لكم، هذه qualité شابه بزاف، هذه في خشينه، ماشي في هذيك اللي جاية هكا ركيكه ما تنشفش كاع. bon هذه دايرة 60 mille، دخلتني غير في هذه la couleur. كاينه تاني هاد البيجاما، شوفوا شحال شابه، دايرة 50 mille، بصح ما كاينش بزاف. هذه تاني البارح توفرت غير حبات برك. جاي كيما هكا تاع ميني ماوس بها بالبونطالون تاعها هكا. هاي كاينه هذه، كاينه هذه تاني la couleur تاعها الزوجه. bon هذه ما فيهاش بزاف، هذه توفرت يا ربي ثلاث حبات. وكاينه هذه تاني صح، هذه تاني بيجامه تاع الصغار، صح هذه توفرت زوج حبات ماشي بزاف. bon في البيجامه هذه نوريكم البدعيات توفر. bon شوفوا البدعيات كيما هكا، كاين هذا اللي يجي كيما هكا لهنايا باللاستيك لهنايا، شوفوا فيها تاني هنايا في ال manche تجي هكا مقدوبه. كاين هذا الموديل كيما هكا فيه هادي. bon هذا داير 70,000 هذا الموديل. هذا الموديل تاني اللي كان عندي من قبل عاود توفر تاني. شوفوا شحال شباب، كتان تاعه جاي بارد. شوفوا فيها هاد la couleur تاني، فيها هاد la couleur، les couleurs تاعها كاع شابين. شوفوا هاد la couleur تاني شحال شابه. فيها الغوج، لا ال rouge modèle واحد اخر تاني. شوفوا les modèles هنايا كاع راهم متنوعين، راه كاين شحال من موديل. شوفوا هاد الموديل تاني في البدعية شحال شباب، يجي لهنايا تاني جاي carré لهنايا هكا طويل و tissu تاعهم شباب. شوفوا هادي كاين غير ال bleu، كاينه هادي كاين زوج حبات. في هادي دايرة 70 mille، 70,000. Bon نوريكم تاني هاد الموديل تاني توفر. شوفوا شحال شباب تاني، والعرض عراضه. شوفوا شحال عراض، شوفوا يلبسوا كاع les tailles. هادو 70 mille بدعيات لاني نوريكم فيهم 70,000، 70 mille. شوفوا les couleurs تاعها شحال شابين. شوفوا كاينه هادي تاني، شوفوا noir، كاينه هادي كيما هكا، كاينه هادي هكا. les couleurs تاعها بزاف شابين، كتانهم شباب. هذاك كتان بارد، même العرض شوفوا عرض عراض، شوفوا راكم تشوفوا فيهم شحال عراض، لبسوا كاع les tailles. شوفوا ال bleu nuit تاعها شحال شابه تهبل. شوفوا هادي تاني شابه. شوفوا هادي في ال vert شحال شابه تاني، ال jaune. les couleurs تاعها كاع شابين. شوفوا bon هادو هما les couleurs تاعها كاع اللي توفروا تاني 70 mille، 70,000. شوفوا في لبستها شحال شابه، لبستها بزاف شابه. même كتان تاعها قلت لكم tissu تاعها جاي بارد، جاي شباب، ما يشرب ما والو. شوفوا تاني نوريكم تاني صح، هادي 70,000، هادي 90,000. اندونيسيا مازالت كاينه les couleurs وتلبس les tailles، تلبس حتى double XL حتى 3 XL هكا. وهادي تاني 70 mille، 70,000. شنو نوريكم تاني، صبروا. les burkinis، شوفوا كنتو توصونا على les burkinis، ها هما توفروا. راه فيهم كاع les tailles حتى ال double XL. شوفوا شحال شابين، تجي هكا. شوفوا جايين الاستيك، يلبسوا كاع les tailles، même tissu تاعهم بزاف شباب. شوفوا بها بالكولون تاعها، بهادي تاع اللي ديريها في راسك هكا. شوفوا les couleurs تاعها، كاينه هادي في ال bleu. شوفوا le prix، الصبري نوريك les couleurs بعد نقول لك les prix. صبري تشوفي، خليك تشوفي les couleurs قبل. شوفوا les couleurs تاعها شحال شابين. شوفوا هادي bleu nuit بال gris. Bon شوفوا كاينه هذه تاني la couleur. شوفوا هذه تاني شحال شابه. وهنايا كاينه هذه شوية foncé على اللي كنت نوريكم فيها الاولى ال clair. Les couleurs تاعهم كاع شابين هاد البوركيني يا درا. شوف bon burkini داير 170,000، 170 mille. راه كاين les couleurs، راه كاين ال M وال L، XL و double XL، les tailles كاع راهم متوفرين. و les serviettes كيما هكا ثاني مازالو كاينين 55,000، 55,000. شوف تاني مازال كاين كاع les couleurs، راه كاين كاع les motifs اللي وريتهم لكم داك النهار، parce que كملوا عاودنا وفرنا منهم تاني. هادو كاع ما خليهمش يكملوا لكم ان شاء الله، les burkinis و les serviettes كاع ما خلوهمش يكملوا. شتاني bon، شتاني بغيت نوريكم تاني؟ Les vestes caraco وريتهم لكم ولا لا؟ كنت نهضر عليهم normalement بعد قطعت ال live. Les sacs de mer، ال sac تاع البحر كاين بيه بالشابو تاعه toujours 120,000، 120,000. Les vestes caraco ها هما، شوفوا شحال شابين. تاني راهم كاينين دايرين 220,000، فيهم les couleurs تاني، فيهم ال bleu وفيهم grenat. Les tailles كاع راهم تاني متوفرين، ال M وال L وال XL وال double XL، les tailles كاع راهم متوفرين في les vestes تاع كراكو ودايرين 220,000. Pour la location، للكريه 80,000. ثم نكرههم 80,000، بصح اللي نكريها حاجة باينة ما راحش نبيعها، تبقى للكريه toujours. كي نكري حبه تبقى هي toujours للكريه، وتاع البيع وحدها، تاع البيع 220,000، 220,000. Les tailles راهم كاينين، ومازال نزيدو نوفر لكم موديل واحد اخر ان شاء الله. Bon، ندير لكم دوره منها تشوفوا شحال كاين. Bon، هذه راهي مازالت كاينه، راه كاين فيها 3 4 couleurs، راهي بقيت لي ربع حبات برك فيها. بزاف شابه، دايرة 320,000، فيها les couleurs تاني وفيها les tailles. هادو les couleurs اللي بقاو لي هادو ثلاثة وال vert تاعها. بدعيات لهنا مازالو كاينين تاع 95,000 كيما هكا. راه كاين تاني هاد الموديل تاني شحال شباب، شوفوا هذا عنده طويلة وعنده القصيرة تاعه، هذه طويلة القصيرة تاعه، القصيرة تاعه اللي جاية midi تاني راهي كاينه. قبيليه ورينا مازال عندك؟ وريتها لك الساعة قبيليه، ها هي راهي مازالت متوفرة ب les couleurs و les tailles جاية standard. هادو les tailles تاعها كاع جايين standard. شوفوا les couleurs تاعها كاع راهم كاينين، شوفوا les couleurs تاعها شحال شابين ثاني. في ال jaune فيها ال blanc cassé، فيها هذه ال aubergine وال noir راني ملبستها للمانكا برا. Les couleurs تاعها كاع راهم متوفرين. Bon، هاد البداية تاني شوفوا شحال شابه، هادي 120,000، غادي تعاود توفر هاد الايامات ان شاء الله تاني، parce que راهي في الكمال. شوفوا بقاو لي les tailles L وهذه برك XL، هادو اللي راهم متوفرين في البدعيه. كاين هاد البدعية تاني تاع 75,000، هادي شوفوا شحال شابه، les couleurs تاعها تاني كاع راهم متوفرين. شوفوا راني درت لكم هنايا تاني تاع ال solde toujours تاع 85، تاع 75. هنايا les modèles كاع راهم مخلطين هنا في السله. قش تاع 20,000 هنايا تاع البنات وتاع الولاد مازال كاين تاني. اي شوفوا نجم les casquettes تاني تاع البنات زدنا وفرنا لكم تاني les modèles. شوفوا هادو les modèles عاودنا وفرناهم غير هما. كاين هذا الموديل الجديد هذا، شوفوا toujours 35,000، 35,000 ياك، تاع البنات 35,000، وتاع الولاد كيما هكا 25,000. Bon، les bobs كيما هكا تاع الصغار دايرين 35,000، هادو كبار كيما هكا 45,000، وهادو اللي بيهم بال sac تاعهم 120,000. شوفوا هادي تاني في طويلة شحال شابه، هادي كاينه طويلة وكاينه قصيرة. كيما هادي الطويلة دايرة 85,000، والقصيره تاعها دايرة 80,000، 80,000. Les robes hachées من هنايا شوفوا راهم كاينين تاني toujours 20,000، 20,000، 20,000. هذا ما كان البنات. Les robes hachées من هنايا 20,000، 20,000. راه كاين تاني كاع les couleurs، و l'âge راه باقي لي فيهم حتى 4 سنين، هي كبيرة سما من عام لعامين راهي كاينه حتى 4 سنين. Les bustiers لهنايا تاع 20,000 تاني راهم كاينين، des collants كيما هكا راهم كاينين. Les robes تاع البنات كيما هكا تاع 50,000 كاين، kabyle كيما هكا تاني تاع الدار كاين. كاين تاني هذا الموديل، شوفوا شحال شباب تاني. Les modèles هنايا في les robes راهم مخلطين، كاين شحال من موديل. جلاليب تاني تاع البنات الصغار، شوفوا 50 mille برك، 50,000. شوفوا هادي، شوفوا les caraco هكا، هذا تاع 780، تاع 780,000. هذه اللي كنت نوريكم فيها. شوف لبستها شحال شابه، بزاف شابه. ensemble اديداس راه كاين تاني، kabyle هذه اللي كنت نوريكم فيها كاين. صنادل لهنايا تاني راهم كاينين، يعني موديل. خمارات لهنايا تاني مازال كاين، هادو تاع bisou bisou مازال كاين، هذا ال imprimé كاين، هذا في الكراب كيما هكا. سريبيت كبار كيما هكا كاينين، تاع الوجه هكا صغار تاع 35 mille كاينين. لانجري لهنايا تاع نص كاين تاع 20 mille، كاين تاع 10 mille. les pantis تاع البنات كيما هكا كاينين. ايه تفكرت من جيت لهنايا، les pantis تاع الكبار تاني عاودوا توفروا. شوفوا هذه تاني شحال شابه، بداية 95. Les pantis كيما خدمناهم خطرات تالي، شوفوا كانوا كاملين لي هما اللي عاودوا توفروا كاع les couleurs تاوعها. شوفوا ها هما les couleurs تاوعو، شوفوا les couleurs. شوفوا تاني هذا الموديل، شوفوا هذا الموديل تاني شحال شباب، تاني اللي طلعت لكم في ال profil هذا. Bon هادو 20 mille. كاين هذا الموديل 30 mille. شوفوا هذا الموديل جاي شوية طويل، نسيته كاع كون لبسته لكم الساعة للمانكا، معليش من بعد نلبسه ونوريه لكم، كي نعاود ندير لكم live نوريه لكم. يجي كيما هكا لهنايا، هذا تاع عرايس ولا لي بغاو يلبسوه تحت les caftans ولا كاش عفسه هكا. شوف تاني بزاف شباب، هذا داير 30 mille، هذا الموديل برك اللي داير 30 mille في الطويل. هذا فيه ال blanc فيه ال noir، تاني جاي standard بزاف شباب. هذا الموديل اللي داير 30 mille، فيه ال blanc فيه ال noir، ها هو دي ال noir تاعو. شوف هذا ال noir تاعو. Bon غير هذا الموديل برك اللي داير 30 mille في الطويل. هذا الموديل القديم اللي كان عندي هذا داير 20 mille، 20,000. Les pantis راه كاين كاع les couleurs و les tailles، يلبسو كاع les tailles. Bon هذا هو الجديد اللي راه كاين. نخليكم على خير، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، وبارطاجوا لي هذا ال live شيرات. سلام.